وكاين واحد القنبلة اللي هي جاية. واش تعرف بان هذا حلم؟ واش كتعرف بان هذا الحلم غادي نعيشوه غير واحد الشهور وغادي نفيقوا، غادي نلقاو راسنا قدام واحد القنبلة. انا بعت هذا الحلم هذا، عرفتي شحال بعت فيه المواطنين؟ والمواطنين كيسمعوا لي، كيثيقوا بيا، وانا صادق وانا كنتكلم معاهم. كنقول لهم هذا الحلم الا مشى تتحقق ولا مولناه ونجحنا في التمويل ديالو، راه حنا ميريكان ما توصلناش. ميريكان غتغير منا اذا نجحنا في هذا المشروع هذا، والله ما عندها. قال لك: زماننا كأهله وأهله كما ترى، يسيرون بسيره وسيرهم إلى الورى، القرد سيد المجلس والليث جالس ورا. سي ازالي، انت اللي عندك سوابق في الارقام، عندك فكره؟ عندي سوابق غير بالارقام. لا، صواب محمد اوزين تيهضر معايا بحال كنعرفو هذه 30 عام، وانا عمري هضرت معاه، عمري هضرت معاه، واللسان عنده لوك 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 كيطير. قلت له تنصاب في التليفون، يعني غير صبروا معايا وما تكرهونيش. انا كنتساءل علاش المسؤول كيسمح لنفسه؟ واش ما عندهمش النفس؟ قولوا لي انتم اللي سياسيين وكنتم في مناصب المسؤوليه، كيفاش تقبلوا المواطن يقول لك انت فاسد؟ الشفار، الفاسد، كلهم شفاره كلهم. علاش ما ندعيش؟ خصني نكون حاط بين عينيا مصلحة البلد والمواطن، ماشي ديك المصلحة المزيفه ديال هادشي راه كنديرو حنا من اجل البلاد. ها؟ ولكن انا راه ما عمري شفت في حياتي كيف الشارع غيدير معارضه. وتخيلوا معايا 45 ولا 50% اميين غيديروا معارضه، كي غتكون المعارضة في الشوارع؟ يعني c'est le chaos. تعدينا القياس ديال الحماق. زواج السلطة والمال، هذا هو le tabou اللي ما كيهضر عليه حد. كاين شي واحد يهضر على صاحب الملك؟ النص اللي كان خص السي دريس يقولوا هو انهم اللي قررت الحكومة ديالهم يصلحوا المقاصه ويحرروا السوق ديال المحروقات، قالوا بان الثمن ديالنا غادي يتباع نزول الهبوط ديال البرميل على المستوى العالمي. هذا كان شرط توقيفي، كان شرط جوهري، ما تنفذش، وكان صمت الحكومة السابقة اللي كان فيها السي دريس. حنا زوينين، ما بقيناش باغيين شي واحد نقولوا له حنا زوينين، حنا عرفنا راسنا زوينين، بلادنا بصح زوينة وفرضنا راسنا في العالم. ما بقيتش انا je n'ai plus de faire la danse du ventre، نبقى نشطح انا الاوروبيين، دول بؤساء. وكيجيو بعض الجيران سامحهم الله ويستغلوا ذاك الكلام ويقول لك ها المراركه كيموتوا بالجوع. لا، حنا عندنا مطيشه ب 10 دراهم ولكن ما كنموتوش بالجوع. هادشي في السوق تلقى عامرة مطيشه، ما عندناش الجوع. اللي عندنا سوء التدبير، ما عندناش الجوع. عندنا المحروقات نفس الثمن والسوق حر. فين هي الحرية؟ وهما كيتفقوا شركة التامين، سوق حر، وهما كلهم بحال بحال، الاثمنه بحال بحال. البنوك سوق حر، وكل شيء نفس ما مشيتي clonage. يعني يمشي يشمشم بعينيه مغمضين في النصوص القانونية ديالو، غير خليني يدخل الادخار. قهرنا. علاش هذا الغلاء وصلنا له؟ راه بالادخار، راه بالاحتكار اللي هي جريمة كيعاقب عليها القانون، واللي كيعطي الحق النصوص القانونية لمجلس المنافسة باش يتدخل ويحرك الدعوة العمومية ويحيلها على وكيل الملك، ويقول لك انا ما عنديش اختصاص. انا بعدا شخصيا حرت ملي كنطلبوا التواصل ما كاينش تواصل، سكات، وملي ينوضوا يتواصلوا يزبلوها. هذاك الناطق الرسمي بالحكومة باسم الحكومة عطى باب لاي مواطن وقع له تسمم غذائي باش دابا يدعي الحكومة مباشره، علاقة سببية ثابتة في المسؤولية التقصيريه. قال لك خرجنا بلجان محليه ودازت على 45 الف تاجر. شكون هو التاجر اللي مشينا عليه؟ مول الحانوت. واش مول الحانوت في يديه شي حاجة في هادشي هذا؟ مول الحانوت كتوصلوا مطيشه ب 9 دراهم، علاش ما يبيعش ب 10 دراهم؟ شنو بغيتي بهذا مول الحانوت؟ خمسة. واش حنا عندنا ذاك الناطق الرسمي بالحكومة خصو يخرج من مجلس الحكومه، خصو يدير ذاك البركة. انا ما فهمتش بعدا كيفاش الناطق باسم الحكومة تيخرج فرحان في ذاك خصو يخرج عرقان، خصو يخرج مطحطح، كيخرج فرحان. الاسئلة بسيطه, on caresse dans le sens du poil et les béni-oui-oui sont nombreux وغاديين والعام زين. لا, خصو يعرف. هي ما فهمتش علاش اعضاء الحكومة بحكومتها عطينا بالظهر وهربا للقدام. واش هربا اللور ولا هربا للقدام؟ وكان كانت الحكومة عندها جرأه باش تحيد الضريبه, شنو غيوقع كاع الا تحرمنا من هذيك الضريبة ديال البنزين لمدة سنه؟ يلا نديروا لها التقييم ديالها ونقيموها مع 100 مليار اللي عطينا ديال المخطط الاخضر وال5 مليار اللي عطينا الاعانه, شحال غادي نخسروا؟ حنا بغينا نشوف الكلام ديالكم واقف على راسنا علينا. وقف الا بغيتي هنا كاين غير الا بغيتي غير هنا. ومخبع هنا. إيه الصوت اللي غادي. لا, ما بغينا حد يتخبع, بغينا كل شيء شفنا اليوم, بغينا كل شيء سمعنا اليوم. لكن نحس براسي حر اكثر وانا ماذا بينا, حنا بغيناك تكون مرتاح والكلام يكون لا ابدا, بالعكس الفضاء. نعم, الله يكثر خيرك. تفضل الدكتور جمال. واخا هكاك كنحس براسي براني. علاش؟ انا ما كنعرفش السياسة وما عمري قريت السياسة وما عمري درت السياسة وما عمري احتكيت بالسياسيين. في هذا اليوم كنحس براسي vrai, يعني فعلا, يعني غير صبروا معايا وما تكرهونيش. دكتور جمال. انا اللي غادي نقول. دكتور جمال. ها اذا لا, هو فعلا اولا انا مسرور جدا انني نكون اليوم معكم. السي محمد اوزين تيهضر معايا بحال كنعرفوا هذه 30 عام, وانا عمري هضرت معاه, عمري هضرت معاه, واللسان عنده لوك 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 كيطير. قلت له تنصاب في التليفون اتيد, ما عرفتش كيفاش دار لي جابني. انا اليوم السبت والحد ما كنخدمش, ما كنتحركش, ما كنخرجش, جابني لهليك الزين. اكيد المسالة اللي كتعلق بالمحروقات, العلاقة السببية واضحة ومباشره. وكان كانت الحكومة عندها جرأه باش تحيد الضريبه, شنو غيوقع كاع الا تحرمنا من هذيك الضريبة ديال البنزين لمدة سنه؟ يلا نديروا لها التقييم ديالها ونقيموها مع 100 مليار اللي عطينا ديال المخطط الاخضر وال5 مليار اللي عطينا الاعانه, شحال غادي نخسروا؟ سي ازامي, انت اللي عندك سوابق في الارقام, عندك فكرة؟ عندي سوابق غير بالارقام. لا, سوابق ايجابية ايجابية. المحامي. غتكون عندك فكرة ما نوصلوش هاد الارقام, غنوصلوا 105 المليار. لا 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 لا، ما نوصلوش 105 المليار. انا عاد غنجي لهذا الشيء ديال الراس وديال الضريبة وداك الشيء. ان ما درناهاش وكانت هذه غادي تكون عندها علاقة مباشرة اولا على النفسية ديال المواطن. اليوم اللي كنعالجوه النفسية اكثر. علاش؟ حيت المغرب صبور, المغربي صبور, خصو كلمة طيبه, اهتمام به، الصدق في الكلام معاه. ما تعطيهش, خليه بالجوع، كاينش مشكل، يتضامن معاك والله تيتضامن معاك، واللي عنده يعطيه لك، واللي عنده القليل يقسمه معاك. عطية غير الكلمة طيبة ويحس بك صادق. شنو اللي كيزيد يزيد طين بله؟ هي ما فهمتش علاش اعضاء الحكومة بحكومتها عطينا بالظهر وهربا للقدام. واش هربا اللور ولا هربا للقدام؟ قال لنا سيرونا كسيرهم وسيرهم الى الوراء، يسيرون قال لك زماننا كأهله وأهله كما ترى، يسيرون بسيره وسيرهم إلى الورى، القرد سيد المجلس والليث جالس وراء. يعني.